ونقولتيها يا بت. انا كنت مستنيه حد ينكشني، وحياة ربنا. ليه كده يا بت؟ ليه تعملي في نفسك كده ياما؟ ليه يا ضناي؟ انا فيديوهات الطاقه سلبيه يا بت، انا فيديوهات الطاقه سلبيه اللي يبتليكي بالطاقه اللي تتفتح في نافوخك باذن الله ان شاء الله. ادعي معايا يا رعد، قول يا رب، قول اللهم امين. ليه يا بت كده؟ ليه؟ ده انا طول عمري ست مؤدبه، انتوا اللي الماما وحوش بتخرجوني عن شعوري. يا ما انا نفسي اقابل واحده من اللي بيعلقولي التعليقات الغريبه دي فيس تو فيس، عشان اجيبها من لسانها كده واقطعه لها من لغاليغه. ايه رايك في لغاليغه دي يا رعد؟ رعد ايه رايك في لغاليغه دي؟ مش عاجبك الكلام، انا عارف، اقسم بالله عارف، انا كمان مش عاجبني، انا مش عاجبني والله. رعودي رعد ده نايم. قال والله العظيم حرام، حرام بجد. الفيديوهات كلها طاقة سلبية، كلها طاقة سلبية، كلها مؤذية. انا فيديوهاتي مؤذية يا بنتي، يا بنتي المؤدبة. لو اشوفك يا بت، يا بت انا كنت شدتك من شعرك وقلت لك تعالي اتفرجي عليا يا بت، اعملي لي بلوك يا بت، يا بت عندك اللي حظر ده، اعملي لي حظر يا بت. انا ما اعرفكيش اصلا عشان اعمل لك حظر، مش عارفاك. انا اول ما شفت الكومنت بتاعها استغربت قوي، قلت ايه ده؟ ايه يا بت؟ البت دي بتاكل بيض كتير، والبيض طفح على من بره لجوه، لكن جوه هو قلب بسواد. لا حول ولا واحده داخله يا ولاد تحاسبن فيها وتقول لي شلل. ادعي عليها بايدي، اكيد فيها كل العبر، مش ناقصان ان انا ادعي عليها. طب دي انا بتدعي عليا ليه؟ بتدعي عليا ليه للدرجات دي يا بت؟ انا حمقاكي قوي كده؟ اما لو طلعلك بوشي يا بت، ها؟ لو شايفه وشي يا بت كنت تعملي ايه؟ كنت ولعتي في نفسك؟ ده انت يا دوب سامعه صوتي. ده انت يا بت يا دوب سامعه صوتي يا بت ومش طايقه نفسك يا بت. امال لو شفتيني انا والله المره دي اطلع عشان عامله على مصلحتكم، صدقوني انا لو طلعت هتولعوا في نفسكم. يعني خدوها من قصرها كده، اللي مش طايقه تسمع صوتي تعمل لي حظر بلوك، ما تروحش تدور عليا وتجيبني. يا ده ايه ده؟ ده ايه البرود ده؟ ده ايه السماجه دي؟ حتى رعد مش عاجبه الكلام. الفيديوهات بتاعتها كلها بتجيب الطاقة السلبية، والله حرام. الفيديوهات كلها مؤذية، يعني بتشدوا أوسخ ما فينا عشان نطلع عليكم. يعني انت بتطلعي أسوأ ما فيا عليكي. ليه يا بنتي كده؟ ليه يما كده؟ ما انت في حالك وانا في حالي. ليه بتنكشيني؟ ليه يا بنت بتنكشيني وانا اصلا عايزه اللي ينكشني؟ بصراحه انا عايزه اللي يزقني كده عشان انفجر. ليه يا بنتي؟ ليه يا حبيبتي تعملي في نفسك كده؟ انا لو شفتك دلوقتي همسح بيكي بلاط القناه. يا اختي عليكم، يا اختي عليكم، يا اختي عليكم. ايه يا ولاد اللي بتعملوا في نفسكم ده يا ولاد؟ الهي ينتقم منكم ربنا. ادعي عليك بايه وانت في كل العبر؟ اخيانا يما، كل فيديوهاتنا عن رعد. اللي داخله تقول لي ايه ده؟ ايه ده؟ ملل، شلل. الهي شلل يشيل لسانك يا بعيده، الهي شلل يجيلك في معامعك يا بت، ما تعرفي تتكلمي يا بت. يا بت ليه يا بت؟ يا بت ليه عملتلك ايه يا بت وداخله تتحاسبني فيا؟ يخرب بياكم، ده انا طالعالك بصوتي بس وعامله فيكي ده كله، اما لو طالعه بوشي. طب يا بت انا في الفيديو اللي انت معلقالي عليه ده، اول ما بدأته قلت يا جماعة الفيديو ده مش للناس اللي هي من مدينتي ولا التجمع ولا الزمالك ولا المناطق دي. الفيديو للناس الشعبية اللي من كرداسة وصفة اللبن. ما يخصكيش في حاجة يا بت لما انت من الطبقة الواطية يا بت، قصدي الطبقة الراقية. بتدخلي عندنا ليه في الفيديو ده؟
ليه يا بت بتخش تتحشكلي فينا؟ احنا ناس غلابه، احنا بتوع السجاد المقطع يا بت. الفيديوهات مؤذيه يا هلا. ليه يا بت طالعه برقص ولا ايه يا بت؟ ها قولي لي يا بت، طالعه برقص يا بت ولا طالعه بقدم لكم فيديوهات مقرفه وكلام فارغ؟ اه حسبي الله ونعم الوكيل. انتوا عارفين ربنا غضبان علينا مش من قليل، والله ما من قليل، من الاشكال اللي زي كده، من الاشكال اللي زي دي اللي هي جواها سواد عايز يطفح على اي حد، عايزه كده جلد تتشد تتقفل عليها عشان ما تسربش القرف اللي بيسربوه ده. ربنا مش غضبان علينا من شويه يعني؟ سبحان الله، الكلمه الحلوه صدق. مش قادره، ربنا مش مقدرك على الكلمه الحلوه، مش عارفه تطلعيها، لسانك ما متركب على الشمال، خلاص الغي خالص المتابعه، ما تخشيش عندي، ما تخشيش عندي ياما. انا مش عايزه اشكالكم تبقى عندي بصراحه، مش عايزه الناس السودة دي تبقى عندي. انا تابعه العنصريه، انا ما بحبش السود، انا ما بحبش الناس السودة اللي من جوه بتبقى سودة كده، لا مش عاجبكم اطلعوا اكسوا بره يا بت، ما تجيش عندي تاني، اكسوا بره انت وهي. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. الهي سدي نفسك، الهي يجيكي شكه في معاميعك يا بعيده انت وهي. واحده داخله تتحزبن عليا وتدعي عليا، والتانيه داخله تقول لي ايه والله العظيم ده حرام، الفيديو كله طاقه سلبيه، فيديوهاتها كلها مؤذيه. انا اصلا ما بقدمش فيديوهات، انا اتفه من ذلك يا بت، يا بت انا اتفه مما تتخيلي. انا مش بضيع وقتي ده، انا بضيع وقتي معاكم كده مضيعه للوقت. انت فاكراني ان انا بخش القناه دي يعني باخد منها ارباح؟ يعني مثلا انت متخيله ان انا بكسب من القناه دي؟ ايه يعني انت حاطه في دماغك مثلا ان انا هبقى مليونيره بعد 3 4 سنين؟ لا يا ماما، ده انا بدخل اتسلى، مفيش غل في فيديو زي كده، بقعد نلعب مع بعض نضحك مع بعض. انما فيديوهات، فين الفيديوهات اللي هاتيلي فيديو من على قناتي ليه معنى؟ ده كلها فيديوهات عن رعد، كلها فيديوهات عن رعد. فين الفيديو المؤذي؟ جبتلكوا رعد ذبحته قدامكم وسلخته، حطيته في الحله وسلقته وقعدنا ناكله. فين الفيديو المستفز او المؤذي؟ فين الفيديو المؤذي يا مؤذيه؟ فين؟ وانت كلامك ده مش مؤذي؟ ده الله ده عليكم في صلاه الفجر لما اجيب خبركم